السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين والصحابة أجمعين. مرحبا بكم إخواني أخواتي. في هذا الفيديو بإذن الله سنقدم لكم وصفة مجربة وناجحة بإذن الله لنزلات البرد وعلاج الكحة والكحة الجافة والزكام. هذه الوصفة نصحني بها طبيب جزاه الله ألف خير، وأيضا هذه الوصفة من تراث أجدادنا، كانت جدتي رحمها الله تستعملها. فالوصفة بسيطة ومكوناتها متواجدة في كل بيت. فقبل المرور للتعرف على مكونات هذه الوصفة، المرجو منكم مشاركة هذا الفيديو مع الأصدقاء والعائلة، هكذا لكي يستفيد الجميع. بارك الله فيكم. نمر بإذن الله إلى مكونات الوصفة. أول مكون سوف نحتاج إلى الحليب. فالحليب جد ممتاز يرطب الحلق، فسوف أقوم هنا بأخذ كأس من الحليب، وسوف أضعه فوق النار إلى أن يغلي كما تشاهدون. فأنا قد قمت بغليه مسبقا. هنا اختصارا للوقت قمت بغلي الحليب جيدا كما تشاهدون. بعد ذلك سأخذ كأس وأضع فيه الحليب المغلي. بعد ذلك سوف نحتاج إلى المكون الثاني، وهو الزنجبيل بودرة. فالزنجبيل بودرة إخواني أخواتي جد ممتاز لعلاج الكحة والسعال، وذلك لاحتوائه على خصائص مضادة للميكروبات والفيروسات، وأيضا يقضي على المخاط الذي يكون مسببا للسعال، وأيضا إخواني يطهر القصبات الهوائية ويحارب العدوى الجرثومية للكحة. فهنا إخواني أنصحكم بالزنجبيل البودرة أفضل من الزنجبيل الطري، لأن الزنجبيل البودرة يكون أكثر فعالية من الزنجبيل الطري. فهنا سوف أحتاج تقريبا إلى ملعقة صغيرة من الزنجبيل بودرة. وأنصحكم إخواني أخواتي أن تقوموا بأخذ الزنجبيل أعواد وتقوموا بطحنه عند العطار، فيكون جد ممتاز. هنا كما تشاهدون سنضيف ملعقة صغيرة من الزنجبيل البودرة ونقوم بالتحريك جيدا كما تلاحظون. بعد ذلك سنضيف العسل الطبيعي. فالعسل الطبيعي أيضا جد ممتاز لنزلات البرد ويقوي المناعة، فإذا توفر لديك يكون أفضل، وإذا لم يتوفر لديك فيمكن الاستغناء عنه. أهم مكون لدينا في هذه الوصفة هو الزنجبيل. بعد ذلك سوف نقوم بتغطية الكأس ونتركه إلى أن يصبح دافئا. بعد أن يصبح دافئا نقوم بشرب الزنجبيل قبل النوم، ولا يجب شربه بعده أي سوائل سواء ماء. لا يمكن أن تشرب أي شيء بعد أن تأخذ هذا الكأس ثم تنام مباشرة. فوالله ثم والله من اليوم الأول سوف تلاحظ الفرق بإذن الله. هذه الوصفة ناجحة 100%، ولن تحتاج لدواء بإذن الله. فما عليك إلا اتباع هذه الوصفة لمدة 3 أيام. بالنسبة للأطفال الصغار فيجب استعمال فقط ربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل في الحليب. هذه الوصفة صالحة فوق عام للأطفال ما فوق عام. تقومين بوضع ربع ملعقة صغيرة في كأس حليب، ثم
يشرب أيضا في الليل. وبالنسبة للأشخاص الذين لديهم حساسية من الحليب، يمكنك تعويض الحليب بالماء الساخن. والآن نمر إلى وصفة ثانية وهي جد فعالة بإذن الله لعلاج البلغم وسيلان الأنف. فأول مكون كما تشاهدون إخواني أخواتي، سوف نحتاج إلى عصير بصل. هنا استعملت، يفضل أن يكون البصل أحمر. هنا قمت ببشر بصلة ثم قمت بأخذ عصيرها كما تشاهدون. فعصير البصل يلعب دورا فعالا في علاج وطرد البلغم، فهو جد ممتاز لعلاج نزلات البرد وأيضا لتقوية المناعة. نمر إلى طريقة تحضير هذه الوصفة. سوف نحتاج كما تشاهدون هنا إلى كأس ماء دافئ، ثم سوف نضيف إلى كأس ماء دافئ عصير البصل، 3 ملاعق من عصير البصل، وأيضا سوف نضيف ملعقة صغيرة من عصير الليمون. فالليمون أيضا جد ممتاز، يقوي المناعة ويطرد البلغم. وهنا سوف نحتاج إلى العسل الطبيعي، أيضا سوف أحتاج فقط القليل من العسل. سوف أقوم بخلط جميع المكونات جيدا كما تشاهدون إلى أن يذوب العسل. فهذه الوصفة رائعة لإذابة البلغم. فكيفية استخدامها: سوف نقوم بشرب هذا المشروب في الصباح قبل الإفطار، بمعنى على الريق يؤخذ هذا الكأس، فجد ممتاز. فالوصفة الأولى تؤخذ في الليل قبل النوم ولا يشرب بعدها أي شيء. والوصفة الثانية عبارة عن وصفة لطرد البلغم، تقومون بشربها في الصباح. فبإذن الله هذه الوصفتين رائعتين وفعالتان بإذن الله لعلاج السعال والكحة الجافة وإزالة البلغم وإذابته. إلى هنا إخواني أخواتي نصل إلى نهاية الفيديو. إذا كان لديكم أي تساؤل اتركوه أسفل الفيديو، ولا تنسوا مشاركة هذا الفيديو لعلك تكون سببا في شفاء مريض. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.